مرحب بيكم ومتشرفين بيكم وسعداء بوجودكم معانا، متشكرين باسمي وباسم كل مصري على معركة الشرف والكرامة اللي انتم قدم فيها النصر لمصر. ربنا يديكم الصحة، وكل اللي هقوله ان ربنا هو اللي يكافئكم. احنا مهما قلنا ومهما عملنا مش هنعرف نكافئ قد ما ربنا بيكافئ. شاكرين جدا، شاكرين. بحكاية هتعيش لسنين عمرها ما تموت، أبطال ضحوا كتبوا نهاية، العالم كله عليها شهود. الجيش المصري ده أسطورة دايماً